عندي هنا ايه sum وعندي average، في عندي function برضو، يعني دي بيسموها ايه function. function يعني برضو يعتبر دالة او معادلة، بيسموها الدوال او المعادلات function او equation اسمها ايه max. برضو هدوس equal وهكتب ايه max. max دي هتعمل ايه؟ ايه؟ ماكس واحدد شوية الأرقام دول هتطلع لي إيه؟ هتطلع لي أكبر رقم فيهم اللي هو كام؟ ال 40. هاجي هنا أعمل برضه نفس الكلام، هاخدها كوبي، هجيب برضه الماكس الإيه؟ الصف ده اللي هو كام؟ 17,000. طيب عندي ميني عكسها أو ميني equal ميني، وبرضه هحدد على ايه 5 دول اللي عندي، جاب لي أصغر رقم